هاي، طبعا طلبيت شيء اني اللي خدت اسبوع اول مرة اطلع بصوتي بالفلوق. فيلا، طبعا اول شيء كنت متحمسة له، يجنن يا جماعة، كنا من غاتشي مرة حلو. طبعا الكعب، واو. طبعا تعرفون عشان طويلة طلعت لي اكثر شيء. طبعا بفتحهم لكم، بصور. I like it، حبيت. طبعا شيئين صايرين يصدمهم بالخامة، جنن. هذا يجيكم زي الهاينك، توقعته ثقيل بس يلا. واو، حبيت بنات اللي بتطلب تتعداها قماش، هي جنن. يا الله لونها حلو بس هنا طالع مو حلو. طبعا لقنزات عشغي حق النادي، عشغي. هذا مرة حلو يعني حتى يحلي الجسم. طبعا هذه باللبس موت، لحظة ادراك اني طالبة اسود وبيج. طبعا القماش يجنن يجنن يجنن، اتعب وانا اقول حتى صوتي تغير. حلوة حلوة، مخلصة. ترى اخر مقاس انا اخذت عليك، حكيني على الاوتفت حقك. لا لا، هذه تجنن وفيها فتحة من هنا، يجنن يا بنات. شتوي يعني تحت العباية حلو يا مامي، يجنن بنات يجنن، شتوي بحت. هذا البنطلون حقه مرة حلو، مرة اللون ظالم، اللون يجنن يجنن يجنن. ما أدري إيش فيني على الأسود والبني والبيج، هذه حلوة مرة، عرفت اللي تحلي الجسم وتحلي اللبس مع كذا جينز. ضروري الكفرات مرة حلو. طبعا أول مرة أجرب رموش، يا رب يطلعون حلوين. وما نستغني عن الاكسسوارات، ما حبيت أكثر. طبعا فرش شيئين مرة تعجبني، جودة جودة. طلبت هذه حق الفونديشن، طبعا طلبت هذا الكاب، اليوم بلبسه لكم بالبث. تقولوا لي من وين؟ قلت لكم باقي من حبات قليلة. تعغي يا جماعة، يعني أنا لحظة درايك ليش طالبة نفس الأشياء؟ بس يلا ما عليه، نطلب من شيء ان نطلب من شيء كلام مره حلو. فطلبت شغله واحده، هذا انا استخدمه بلا شر، هو ما ادري وش حاطينهم بس اللون مره حلو، برونز على بني، تدمجونه اكيد. واخيرا وليس اخرا الامواس، هذه مره حلوه حق الحواجب الوجه، مره حلوه. والعفسه الله يعين ترتيبها.